غادي تولي تصبن حوايجك في اي وقت وفي اي بلاصه. الاسم ديالها Scrubba Wash Bag. فهاد الحبيبات الصغار بحال الفراكه غادي يخليوك تصبن الحوايج دغيا. الطريقة ديال الاستعمال ديالها سهله، déjà مرسومه هنا. غادي نجرب فيها التيشورت عندي موسخ، وكتعمرها بالماء، عينك ميزان، وكدير الصابون، كتسدها، كتحاول تدور ثلاثة دورات ولا خمسة وكتسد، voilà. ومن بعد كدور هادي باش تخوي الريح اللي فيها، كتبدا تفرك مع راسك، كتبدا تحس بدوك الحبيبات اللي بحال الفراكه. ال maximum في هاد الفريك 3 دقائق، ومن بعد كتحيد الماء الموسخ. واخر مرحلة هي دير محلو باش تشلل، وحراك مع راسك.